السلام عليكم ورحمة الله. إخوان هانين، كلشي مزيان. نطلبوا من الله عز وجل كلشي يكون بخير وعلى خير. خوت، كنشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينة وعلى les likes وعلى الحباب اللي شاركوا في القناة. شكرا شكرا خوتي بزاف بزاف على يخطيكم. نوضوا الخوت نجمعوا البيضات، بان ليا كاين شوية البيض ما شاء الله. جوج ربعة، كاين الربعة بحال البارح بيضوا جوج واليوم جوج. المهم كاين شي دجاجه ما كتبيضش هنا، حبسات. ها انت وجي عندي جي قاصدني، غنخليه يخرج كاع. يلا سير سير، خلينا ندخل نحيد البيض. لا ما يجي عندي. كثير. ها هو رجع. مبغيش. كانوا غيخرجوا الدجاجات، غيخرج ريح، غيخرج باش نحيد البيض على خاطري. الفروج بابا، الفروج يا شو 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 باغي يتسطع. وسير خلينا ندخل. عارفك ما دير لي تدخل تحيد البيض. سير لها محمد باش يجي عندك، عيط عليه يجي عندك. خويا اش فينا نمشي يا خويا، فينا نمشي. شو الاخر اش كيدير؟ شو شو ما شاء الله ما شاء الله. ليش؟ قالوا لا على الخوت، نريحو نخليو سارحين شوية. الله خلي بلاتي نحيدو البيض. دخل محمد حيد البيض وسد عليك. ايه اسير ما تخافش اصاحبي. خويا انا فايت غادرني. هما داروا combat بيناتهم بجوج مهايجين تبارك الله. ملي مشي ليه دخل وسد عليك صافي، غير سير سد عليك يا محمد، صافي غير سير سد عليك. بسم الله يا ربي، يا بسم الله. ربي شد خويا من منين؟ البيضة الأولى. بسم الله. البيضة الثانية. زيد. حاضي معاه. حاضي معاه، زيد راه كنشوف فيه هو دابا. هاك البيضة الرابعة. أربعة ما شاء الله، الله يجعل البركة. صافي غير نولي ندير معاه. أيوا سير لي. محمد دخلش بداك البيضة ولدي الخر ديال الهولنديز هذا، ما تخافش منه، هذا درويش. هكا بابا حطت البيضات مع هادوك، خلينا نبقاو شوية نتولعو مع هادو ونولعو معنا الخوت. ها هو خرج، ها هو خرج السبع. ما تخافش، دخل بابا حيد البيض الاخر اللي هنا. صافي جبد البيض انت. يا بسم الله. كما شفتوا الخوت السيمانية الفرارج ديالهم قباح بزاف. شحال كاين؟ 3. صافي خليهم غير في الارض هادي باش ما يتغلطوش ليا، خليهم يسرحوا لنا شوية. نريح نكملوا القهوة ديالنا ونخليوهم سارحين. الله كياكلوا في الحشرات. كاين النمل، شي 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 اش كدير النمل الدجاج؟ او غبرتينا، او السحينين. خلي هذوك سارحين ليه. محمد حل على هادو تما. يلا نشوفوا الامور كي غادا تكون. او غيجي عند راه. او يجي لي. أوه، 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 أوه. غنبغيو نضحكو غندمو واقيلا. بابا ده داخل من ها هو الخوت هربت به، وليت خايف عليه ولا ينهج. شو باقي حال السلام، شو ما شاء الله ما شاء الله. العزوه العزوه برد غديده والله تفارقتم بزاف الخوت. اروح عليه من الباب. انا نجيبه. ارام ارام محمد ارام، جيبهم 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 ليه. زيد ما تخافش منه، خصك تجيبهم بثلاثة في خاطره باش بربعه باش يدخلوا. سير هما غيدخلوا غيدخلوا ان شاء الله. سير سير. الله الحلم ياكلوا محمد. صافي خليك غير هنا، خليك غير هنا. القنية شبعانة تبارك الله، كلشي شبعان هنا، الربيع، الماكلة في الصباح وفي العشية ما شاء الله. تسناو على خرج شي فريق ان شاء الله ديال الوليدات ديال القنية نعتانيو به تا هو. في ليلة النويس اللي بداو يكبروا محمد. شي ما شاء الله كانوا 4 بقاو 2. جاو حدايا ما شاء الله. شو واحد بابا حدزك. خليهم يعيشوا مع بعض. كيعجبني الخوت في العشية نجيب بحال هكا اللحلة من الماكل ونبقى مريح حداهم. الولاعه الخوتيات البويبيات راه كيما شفتوا الخوت راه صحتهم راه مزيان الحمد لله. كنت خايف من قالوا لي الاخوة راك تتسد عليهم من يلاه شريتيهم واحد السيمانة ولا جوج حتى تشوف صحتهم كي دايرة، وانا غلطت غير وصلت وطلقتهم. والخطا الثاني هي الجناوح، ما كنتش عارف الخوت، كنت صحاب بحال هكا كندير غير سكوتش وبيبي ثقيل ما يطلعش مع الحيط. غير انا مشات الفكرة ديالي حيت الدجاج كيهرب ليا والحجل، الحجل تا هو كيهرب ليا، كيطلعوا للحيط كيمشيو عند الجيران. ايه قباح. الوليد اللي كيعجبني تبارك الله هرب وما كيوقفش حدايا، هذا ديما هربان هذا. شوف فين مشى. شوف واحد البنت ديال خوت راه كاين هاد القادوس هذا غادي نقطعهم ان شاء الله وغنصاوبو مكالات. ها هما راه باقي جداد هادو الخوت، ما ساليتش ليهم تا هما جاي وقتهم ان شاء الله. نضربوا واحد الدويره محمد ليه كياكلوا النجم هنا تبارك الله. هذا الربيع الطويل كله هادو غنحيدو خوتي، كيضرقوا ليا المشاش الخوت هنا كيتصرفوا عليا. عرفتي شحال من ولد ديال القنيه كالو. ها واحد البطانة ها هي والله العظيم. هذا راه وليد، انا راه عاقل عليه الوليد هذا كان فيه الابيض والمارو. شوفوا الخوت شوفوا.